السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه بخير؟ الله يحفظنا ويحفظكم. اليوم عاوتاني في الباديه ان شاء الله. اليوم غادي نمشيو، واخا باقي ما كملنا الصلاح. هانتومايا طبيعه زوينه، ما سخيناش نمشيو، ولكن المعلم عنده خدمه اخرى ما نساليش. وحتى حنايا بركنا هنايا الشهر خاصنا نمشيو ان شاء الله. ترجع وغنكمل الصلاح. هذه هي الدار، هو الباب اللي ركبت على برا. هادو الشجيرات اللي كاينين. حنا دخلنا شي حاجه ديال السلعه باقه، شي حاجه صافي. بغينا نمشيو ديك الساعه، غنمشيو نرجعو ان شاء الله باش نصلحوه اللي باقي، وغنوريكم الاصلاحات فين وصلات. الطبيعه زوينه. حنا عيطنا ان شاء الله باش تجي الطوموبيل تدينا، وبغيت نوريكم اشنو اللي صايب المعلم. هذا التيو باش كناخذوا الماء دخلته حتى هو. هذا هو الحمام، باقي ما صايبش ليا الحمام. وهنا مرحاض باقي حتى يخصها المرطوب. هذه الدخله ديال الدار. انا هنايا هذا المرح هو اللي كنطال فيه الشجر، سقفناه. ودابا انا درت لي هاد الحويطات، ها هما. غنجي لهنا باش يبانوا لكم. انا درت لي الحويطات بحال هاد الطريقه هكا. رجا كبير غير كيبان لكم بحال هكا. باقي ما درناش ليه المرطوب. انا قلت لكم المعلم عنده حتى هو يا خدمه اخرى باش يكملها. ها هو صايب لي هاد، مدصص هاد البلاصه، يعني هاد صالون صغير، يعني صالون يعني كبير ماشي صغير. دصصنا بهاد السيمه الحمراء. هذا الخيط ديال الضو. هذاك هو الباب اللي كنت غنحول هنايا. باقي في الحمام. دابا غادي نحيدو هاد الباب وغنردو لهاد الجي، وغيبني هاد البلاصه بالياجور. دابا انا غنمشي معاكم الكوزينه. هذه الدخله ديال الكوزينه اللي صايبنا. انا هنا دخلت شي حوايج باقي ما كملناش، كان غير دار الطابله حتى هي باقي ما دارهاش. هذه هي الكوزينه. انا حاطه شي معينات هنا في الارض، ودوك البلاكارات هما دايره فيهم الماعن. هذا هو الفران. هذه الثلاجه. هذا هو الشرجم اللي ركبنا. ان شاء الله نرجعو. غندير الطابله هنا في هاد البلاصه فين كاين البلاكار، وغنصيب طابله اخرى نحط على البلاكارات، وطابله حتى هي هنا. هذا هو البيت اللي قلت لكم كنت بنيتو جديد. ها هو غنبعد شويه ديال الدخله ديالو. دابا هنايا درت هاد البيت، هاد الصالون اللي قلت لكم، وهنا الكوزينه. هذا باب ديال داك الصالون اللي بنيت. هذه هي الدخله. انا جمعت الحوايج والسدادر داكشي غطيتهم. الشرجم اللي ركبنا كيشوف الطبيعه زوين. مازال غنزيدو الشرجم في الجهه الاخرى. هادو هما الحويجات اللي كنا جبنا، يعني فراش قديم وصافي درناه حتى نقادو نصايبو وغنجيبو داكشي ان شاء الله يكون زوين. انا غطيتهم باش ما طيح عليهم لا غبره لا والو، حيت غندير غير الفدريش، ما غنسدش بالزاج باش يبقى الهواء يدخل ما يغملوش ليا الحوايج. نتوما كتشوفوا هادو سدادر غطيتهم، هادو حتى هما سدادر. وهادو وهنايا عندي هاد المضربات جوج جبتهم حتى هما انا غطيتهم. هما عندي جوج مضربات جبتهم هكا الا كانوا الدراري نفرشوهم ليهم، اولا شي حد كيكون البرد هنا بزاف بزاف بزاف. ان شاء الله وقت الشتا، وحنا باقي البني جديد، باقي كلشي كيغمل. خاصنا دابا شحال باش يكرم هاد البني هذا. انا كان غير بيت ومراح اللي كانوا مبنيين مزيان. هنايا هذه هي الدخله.
هي فين دخلت وريتكم التسيي. هادو هما الحويطات اللي قلت لكم بنيت. وغندخلوا للبيت الاخر اللي كان عندنا هو الاول اللي كنت عليته. وهذا البيت ها هو حتى هو يعني شي فراش كان فيه قديم وشي حاجه زدناها. هذا هو الشراجم، هذا هو الشراجم هذا وهذا. ملي غنرجعوا ان شاء الله غنجيبوا شراجم كبار غنديروهم تما. هذا حتى هو غنبدلوه. هذا الفراش كله قديم غير حنايا دايرين يعني غير عمرنا بيهم وصافي. مع باقي البني كيتبنى، باقي حتى حاجه باقي ما تكملش ليا المراح، ما تكملت ليا حتى شي حاجه. هنايا انا دايره هنايا جمعت المانط ها هما غطيتهم، واللي هي حتى جمعت المانط غطيتهم. وهنا هادو هما السكن ديالنا ها هما اللي غنديو دابا. كنتسنى في الطوموبيل تجي. وهذا هو العلو اللي قلت لكم علينا هذا البيت مزيان. ها هو زدنا فيه وعليناه باش يدخل البرد. ملي غنكبروا الشراجم عاود ها هو غنوريه لكم من الجهه الاخرى. هذا البيت راه كبير. غنوريه لكم عاوتاني من الجهه الاخرى. انا درت هاد الشباكي باش ما يدخل ليا لا بخوش لا دبان لا والو. عاوتاني من الجهه الاخرى. هاد البيت راه كبير غير التصوير ما كيعطيش ديك ومن هنا ها هو كتبان الدنيا زوينه. كيبان هذاك الصالون غيجي اللي قلت لكم مدصصنا دابا غيجي مقاود مع البيت هذا بحال هكا. والكوزينه حتى هي ها هو الشرجم كيبان من هنا والشجر كيبان. وهنايا الصالون الاخر اللي دخلت انا وياكم ليه ها هو حتى كيبان حتى هو زوين. ومن هنايا كيبان ملي كتحلي الباب ديال الدار كيبان لك الشجر ها هو حتى هو كاين قدام الدار. وكاين الشجر برا اللي وريتكم قبيله في هذا الفيديو. وان شاء الله دابا خلى ليا هنا باقي ما درناش ليه تسليسه، باقي ما قاديناش. هاد الحيوط حتى هما باقيين وباقي المرطوب ما درناش لهذا البيت بوحدو. وهاد السطوان هذا اللي شفتو ان شاء الله حتى نرجع ان شاء الله في قريب غنرجع ونصور معكم الاصلاحات فين وصلت. ها هو الدار من الجهه الاخرى. هذه الزياده اللي زدنا فوق البيت اللي كان الاول. ومن هنايا ها هو كيفاش كيبان البيت الاخر من الصالون. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. وغادي يعني غادي نوقف الفيديو حتى هنا. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الشيء اللي درنا ونكملوا مع بعضياتنا ان شاء الله في قريب غير بعيد. السلام عليكم ورحمه الله.